السلام عليكم خوتي، السلام عليكم. جبت لكم اليوم فيديو لحظة وصول كريم بنزيما إلى جدة في السعودية باش يسيني في الاتحاد. وماذا بيا تقولوا لي في les commentaires واش رايكم نتوما، زعما راح ينجح بنزيما؟ دوكا ريال راهو بلا حكومة ريال مدريد، بصح est-ce que بنزيما راح ينجح في السعودية ولا لا؟ نتمنى تشاركونا رايكم في التعليقات. كيما راكم تشوفوا هنايا، هنا كي وصل كيف رحبوا به وكدايا.